السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الابليكاسيون على قناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله نشوفوا واحد الحصة غتكون بسيطة بزاف، لأن شفناها في السنوات الفايتة. غادي نديروها واحد الرابيل، وهي الإيماج ديريكت والإيماج ريسيبروك. ألوغ أول حاجة نقراو لا ديفينيسيون ديال الإيماج ديريكت. الإيماج ديريكت سوا اف اون ابليكاسيون من او تنفيغ اف et a un seul ensemble de E. On a défini le image directe de A par l'application F, le sous-ensemble de F, يعني واحد sous-ensemble كاين في F وكنوطيوها ب F de A. سي سامبلومون عندنا الانسومبل دو ديبار هو هذا هو E، وعندنا انسومبل دو اريفي هو F. مزيان، حنا اش بغينا نحسبو؟ بغينا نحسبو الايماج ديال واحد لابارتي A. مزيان، اول شرط، الشرط المهم وهو ان هذه البارتي ا خاصها تكون اونكلي، يعني انها سو اونسومبل من المجموعه او. هذه هي اول، خاصها تكون اونكلي، يعني انها ضمن المجموعه او. ثاني حاجه، فان الايماج ديالها، الصوره ديالها كاينه في الاونسومبل اف، وهي سو اونسومبل دو اف، يعني واحد سو اونسومبل، يعني واحد جزء من اف. دونك هذه هي الايماج ديال اف دو ا. ها كنوطيو لها اف دو ا. مزيان، يعني حسبنا لها الايماج. التعريف، لا ديفينيسيون ديالها نقرا. اف دو ا عندها جوج، اما هذا اما هذا. هذا الكتابه ديالو بسيطه. الوغ اف دو ا كتساوي لنا بوغ توت، عندنا ايغريك ابارتيان ا اف، يعني عندنا واحد ايغريك ابارتيان ا اف، لي زيغريك اللي عندنا ابارتيان ا اف، اي اي اكزيست واحد اكزيست، يعني الا كاين. دونك التعريف هذا اون جينيرال، الا كان عندنا واحد الايغريك، دونك الا قالك هنايا عندنا واحد لي زيغريك ابارتيان ا AF Y appartient à F، فإنه il existe، يوجد واحد العنصر X في A، يعني في A. دونك هنا كنهضروا على الإيماج هذا فين كاينة Y، فإنه existe، يوجد واحد العنصر X من A، حيث أن إلا حسبنا F دو X غادي يعطينا F دو Y اللي لقينا. صافي، شي سامبلومون، ولا تعريف بسيط باش تفهموه، هو F دو X، يعني عندنا X appartient à A، ياك. دونك اكس ابارتيان ا ا، الايماج ديالو اف دو اكس، يعني جميع ليكسات اللي كاينين في ا حسبنا لهم الايماج ديالهم، كونوا لنا هاد البارتي هادي، وهاد البارتي هي كنسموها اف دو ايماج. دونك سي سامبلومون اجي نديرو واحد الاكزومبل باش نفهمو مزيان هاد البارتي هادي، لان اصلا سهله، شي حاجه بسيطه. دونك الوغ نقولوا عندنا اف دو اكس، ونديرو بعض الرابيل، بعض الاشياء اللي خاصنا نكونوا عارفينها. الوغ نقولوا ان اف دو اكس كتساوي لنا اكس او كاري ناقص اكس ناقص واحد. الوغ هادي اف هادي كدير لنا واحد الابليكاسيون من ار لار، سي تري بيان. اونسومبل دو ديبار هو ار، اونسومبل دو تاريفي هو اف. الوغ حنايا بغينا نكالكوليو الايماج اف دو ا ديال اش، بغينا نكالكوليو اف دو ا، حيث ان ا هي واحد المجال جوج 4، يعني انترفال، واحد الانترفال جوج 4، سي بيان. الوغ حنا بغينا نكالكوليو الايماج. اول حاجه الشرط الاول هو ان ا خاصها تكون اونكلي دون اونسومبل دو ديبار. قلنا ا كنحطو البروف، قلنا ا اللي كتساوي لنا جوج 4، فانها ضمن ار. سي تري بيان، هذا هو الشرط، هذا الشرط ضروري انه يكون. ثاني حاجه كنديرو التعريف ديالنا، عندنا اف دو 4، فانه كيساوي لنا، نقدروا نديرو هذا التعريف ولا هذا التعريف، نحاولوا نديرو حنا هذا التعريف هذا ومن بعد نديرو الاخر. الوغ عندنا ان y appartient à r. شكون هي r؟ هذه وهي الانسومبل دو داريفي. عندنا r لا ميم شوز، سي تري بيان. حيث ان il existe واحد x كتنتمي لنا ل شكون هي جوج 4، حيث انه كيحقق لنا ان y كتساوي لنا f دو x. دونك هاد الديفينيسيون ضروري كتحطوا له هو الاول، عاد كتحسب الايماج. الوغ باش نحسبوا الايماج ديال واحد المجال، خاصنا نشوفوا بعدا لا فونكسيون ديالنا واش كرواسونت في هذا المجال ولا ديكرواسونت. لان حنا الا جينا نحسبوا اف دو جوج و اف دو 4، خاصنا نشوفوا الا كانت كرواسونت غادي يبقى الترتيب هو هذاك، الا كانت ديكرواسونت غنقلبوا الترتيب، يعني نقولوا اف دو 4 عاد اف دو جوج. دونك خاصنا نشوفوا واش لا فونكسيون ديالنا مالها كرواسونت اي كونتيني. الوغ عندنا لا فونكسيون بولينوم، دونك راه حدوديه، دونك راه كونتيني. بقى لنا المشكل واش كرواسونت. قلنا نحسبوا الاشتقاق
اف بريم دو اكس شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا جوج اكس ناقص واحد. سي بيان. الوغ باش نعرفوا واش كرواسون ديكرواسون غنشوفوا فين كتنعدم، يعني غادي نديرو اف دو بريم دو اكس ايكال زيرو. دونك هذا كي ايكيفالي لنا ان اف دو اكس بريم اللي حسبناها هي هذه، هي جوج اكس ناقص واحد كتساوي صفر. هذا كي ايكيفالي ان اكس كتساوي لنا 1 سور 2. مازال الا درنا الطابلو دو سين ديال الاشاره بالنسبه لاف بريم دو اكس، دونك هنايا من الموان لانفيني لبلوس لانفيني، الا شفنا انه كتنعدم في واحد على جوج يعني شي حاجه بسيطه. الوغ هنا اشاره ا عكس اشاره ا، هنا اشاره ا وهنا عكس اشاره ا لانها بوزيتيف. الوغ دونك هنايا كنستنتجو ان لا فونكسيون اف فانها كرواسونت من واحد من المجال واحد على جوج لبلوس لانفيني، وديك كرواسونت من واحد لموان لانفيني. دونك هنايا كنشوفوا المجال باش خدامين، حنا خدامين جوج ربعة. فين كاينه جوج كاينه هنايا، ها هي جوج وكاينه ربعة هنايا. دونك هذا المجال هذا دونك فانها كرواسونت بلوس يعني في هذا المجال هذا. دونك نجيو نحطوها هنايا، عندنا اف اي اون فونكسيون. دونك هكا كنتعاملوا مع بحال هاد لي زيكزارسيس كونتيني اي كرواسونت، لان كاين شحال من واحد كيجي اون ديريكتومون كيحط الايماج، دونك شي حاجه سهله. لا خاصك تبين له علاش سور جوج 4 سور 2 4. مزيان. الوغ دابا عرفنا انها كرواسونت يعني ان الايماج ديالها الوغ كتبوها هنايا. الوغ هذا كيعني ان الايماج ديال المجال جوج 4 اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا واحد لانترفال وهو اف دو جوج و اف دو 4. علاش ما بدلناش البلايص ديالهم؟ لانها كرواسونت، وكان كانت ديك كرواسونت تولي اف دو 4 هنا و اف دو جوج هنايا. صافي مزيان. يعني ركز معايا مزيان. الوغ اف دو 4 نحسبوها، اف دو جوج غنحسبوها. الوغ جوج أس يعني 4 ناقص جوج نقصو منها جوج اخرى يعني صفر. سي بيان. 4 او كاري ناقص 4 ناقص هذاك يعني 16 نقص منها 6 يعني 10. دونك احنا حسبنا صورة المجال اللي عندنا جوج 4 هو 0 10 يعني شي حاجة بسيطة. وهذا الشيء شفته في السنوات الفايتة. هاي كنديرولو تذكير لأنه كاين في البروغرام ديال لابليكاسيون. الوغ نكملو التعريف ديال ايماج ريسيبروك. الوغ بالنسبه لايماج ريسيبروك سوا اف واحد اون ابليكاسيون من او تنفير اف et B une sous-ensemble de f, on a défini l'image réciproque de f par l'application f, le sous-ensemble de e noté f-1 de b. مزيان. الوغ هنايا العكس ديال ايماج ديريكت. اشنو كنلاحظوا ان البارتي بي اللي بغينا نحسبوا لها الايماج ديالها خاصها تكون في لونسومبل دو اريفي ماشي دو ديبار اف سو اونسومبل دو اف. هذه اول حاجه. الوغ ولكن الصوره ديالها يعني حتى نحسبوا الصوره ديالها اف موان دو بي خاصها تكون اونكلي دون لونسومبل دو اش دو ديبار او، يعني ان اف اي دونك هي سو اونسومبل دو او، يعني خاصها تكون الايماج ديالنا كاينه في او يعني اونكلي دون او، هي واحد سو اونسومبل اونكلي دون او. الوغ كنوطيوها ب اف موان زان دو بي. هادشي راكم ضابطينو. الوغ نعطيو اكزومبل كيما العاده باش نضبطوا هاد لو بوين هذا. الوغ عندنا واحد لا فونكسيون واحد ابليكاسيون من ار ل ار. سي بيان. دونك ديفيني بار اكس كتمشي لنا الاف دو اكس او كاري، نديرو اكس او كاري. الوغ اكزومبل نقولوا ان قالك البروف كالكولي الايماج ريسيبروك ديال 0 4. واش نتا تمشي تجبد لا فونكسيون ريسيبروك؟ لا، غير بهاد الديفينيسيون هذا ما كتبناش لا ديفينيسيون هنايا. الوغ الديفينيسيون ديالنا نكتبو هنايا. دونك نسيت ما كتبتوش هنايا، دونك خاصو يكون هنايا في الكود. الوغ لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون ريسيبروك دونك هو انه اف موان زان ديال لا بارتي بي باش خدامين، فانه كيعطينا اكس تنتمي ل او
دونك ياك، حيث أنه اف دو إكس يعني الإكس كينتمي ل بي. إلا جينا نقارنو هذا مع هذا راه تقريبا الإكس. دونك هنا إكس كينتمي لأونسومبل دو ديبار، حيث أن اف دو إكس كينتمي للأونسومبل اللي بغينا نحسبو له الإيماج ديالو. ألوغ نكملو ونديرو لا ديفينيسيون ديالنا مزيان. ألوغ الهدف ديالنا هو أننا نحسبو الإيماج ديال بي اللي هي 0.4. قلنا أول حاجة شرط أنها 0.4 خاصها تكون كتنتمي لونسومبل دو أغيفي. هاكاك قلنا أ 0.4 كتنتمي اونكلي عفوا في ار لونسومبل ار. الوغ الشرط الثاني وهو اننا غنديرو لا ديفينيسيون ديالنا هادي يو اف موان زان ديال بي يعني ديال 0.4 اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اكس كينتميو لنا لونسومبل دو ديبار ار. دونك التعريف ديالنا حيث ان اف دو اكس كينتمي لنا المجال 0.4. مزيان. الوغ هذا كيساوي لنا نبقاو خدامين هكا. دونك الهدف ديالنا هو نجبدو القيم ديال اكس. الا جبدنا القيم ديال اكس غنلقاو الايماج، لان شكون هو الصوره هما الاكسات اللي كينتميو لإير صافي. ولكن كيحققوا هذا الشرط ان اف دو اكس كينتمي للمجموعه 0.4 صافي. سي تري بيان. الهدف ديالنا هو نلقاو اكس. هذا كينتمي لهذا. اش كيعني ان اف دو اكس محصوره ما بين، يعني هذا كيعني ان اف دو اكس محصوره ما بين 4 او تساوي، لان هنايا فيرمي الانترفال فيرمي وهنايا صفر. سي تري بيان. الوغ هذا كيعني ان اكس ابارتيان ا ار، فان اف دو اكس شحال هو اكس اس 2 محصور ما بين 4 و 0. مزيان. الوغ حنا بغينا نجبدو اكس. الوغ باش نجبدو اكس اش نديرو؟ دونك هاد 4 نجيبوه لهنايا غتولي ناقص 4. دونك هادي باينه اكس او كاري راه موجبه باينه بلا ما نحطوها. دونك اكس او كاري راه موجبه شي حاجه باينه. هاد 4 نجيبوها لهنايا لان حنا الهدف ديالنا هو نجبدو اكس، يعني اكس او كاري ناقص 4 اصغر تساوي 4 0. لان 4 هاد 4 جبناها لهنا باش نعرفو نحلو المعادله. هاد 4 شكون هي جوج او كاري. دونك هنا شنو عندنا؟ متطابقه عامه. سي تري بيان. يعني اكس ابارتيان ا ار، فإن عندنا متطابقة عامة هي اكس ناقص جوج اكس زائد جوج. دونك سي تري بيان أصغر أو تساوي من الصفر. دونك هنا عندنا جوج احتمالات، أن اكس تساوي لنا جوج أو اكس تساوي لنا واحد. سي بيان لا ميم شوز نكتبوها هنايا اكس ابارتيان ا ار. هذا كيعني أن اكس تساوي لنا جوج أو اكس تساوي لنا ماشي تساوي لنا. دونك هنايا أكبر أو تساوي جوج و إكس أكبر أو تساوي دو. سي بيان. دونك حنا الهدف هو ديالنا نجبدو إكس. يعني إكس أشنو؟ ناقص جوج. مزيان هاكاك. ألوغ مزيان. يعني هنايا نبداو هنا ناقص جوج. دونك باش نفهمو هادي جبنا ايه ناقص جوج. مزيان. حنا دابا اشنو عندنا اكس. مزيان. ها هي جوج وها هي ناقص جوج. اش كيقولك التعريف الاول؟ كيقولك ان جوج كبيره على اكس، يعني كاينه هنايا. وعندنا ان اشنو اكس مالها اصغر من جوج ياك بعدا، يعني كاينه هنايا بالاحمر سامبلومون، يعني اصغر من جوج يعني ان اكس كبر منها. في كاين لا انترسيكسيون هنايا تقاطع هو من ناقص جوج. دونك هنايا الصوره اللي بغيناها ديال اف موان زان ديال 0.4 هو التقاطع ديال هادو، يعني كيساوي لنا ناقص جوج. سي تري بيان. الوغ هادشي فيما يخص الايماج ريسيبروك. الوغ هذا لا ديفينيسيون ديالنا حنا كتبناه. دونك عقلو. دونك ها هي الديفينيسيون. هنا راه نسيت ما كتبتهاش، دونك نحاول نكتبوها هنايا. اف موان زان دو بي كتساوي لنا اكس ابارتيان لونسومبل دو ديبار، حيث اف دو اكس كينتمي لنا المجموعه اللي بغينا نحسبو الايماج ديالها. سي بيان. هذه خاصها تكون مكتوبه هنا.
الوغ هادشي اللي كاين. دونك كيما شفتوا انه شي حاجه بسيطه بزاف، وشي حاجه كنتو شفتوها في السنوات اللي فاتها. دونك دابا نشوفوا بعض لا بروبوزيسيون ولا لا بروبريتي، بعض لي بروبريتي. الوغ شنو كيقولوا هاد لي بروبريتي؟ دونك كنحاول انني نديمونطري على وحده، والاخرين نحاولوا انكم نتوما ديروا لهم لا ديمونستراسيون ديالهم لي انتريسي. دونك كنحطوا في الاخر ديال الفيديو تصحيح ديال بعض ديال هاد لي بروبريتي صافي، لا ديمونستراسيون ديالهم مزيان. كيقولك سوا اف اون امبلاكاسيون سوا ا اي بي دو بارتي دو او، يعني جوج دو بارتي دو او دو او. الوغ فان الاولى شنو قالك؟ غادي نديمونطريو هادي. قالك انه الا كان لا بارتي ا اونكلي دون لا بارتي ا بي، هذا كي امبليك ان الايماج ديال لا بارتي ا اونكلي حتى هي في الايماج بالنسبه للايماج ديال لا بارتي 2. ما عرفتش كتبان لكم هذه شويه. دونك التعريف باين. يعني اشنو خاصنا نديرو؟ دونك غنخدمها ديريكتومون. اون سوبوزون، غنفترضوا ان داكشي عطينا صحيح. اون سوبوزون كو، غنفترضوا ان ا 1 اونكلي دون ا 2. الهدف ديالنا هو نلقاو ان الايماج ديال ا 1 اونكلي في الايماج ديال ا 2. الوغ قلنا حنا افترضنا هادو. الوغ باش انني نبين ان الايماج ديال ا 1 اونكلي دون الايماج ديال ا 2. دونك شنو غادي ندير؟ غنفترض واحد ايكغيك كينتمي لاف دو ا 1، وخاصني نلقى بقى خدام حتى نلقى ان ايكغيك حتى هي كتنتمي لاف دو ا 2. وهذا كيعني ان اف دو ا 1 اونكلي دون اف دو ا 2. وهادشي شفناه في اللوجيكات، هاد لي ميثود وهاد لي تكنيك اللي كنخدمو في الديمونستراسيون مزيان. يعني غنقولوا سوا كتبوا هنايا سوا ايكغيك ابارتيان كينتمي لنا لاف الايماج اف دو ا 1 مزيان. الا كان ايكغيك كينتمي لنا لاف دو ا 1، يعني ايكغيك هو واحد الايماج ديال اش؟ هو ان ايماج ديال بالنسبه للبارتي ا صافي. يعني كاين يعني ان بعض يعني غنلقاو واحد الاكس كينتمي ل اللي غادي نلقاو الايماج ديالو هو ايكغيك صافي. هذا غنكتبوه هنايا. هذا كيعني انه يوجد واحد الاكس كينتمي ل A1 حيث ان y يساوي لنا الايماج ديالو، حيث ان y يساوي لنا اف دو اكس. شي حاجه باينه صافي مزيان. لا ميم شوز عندنا هنايا y كينتمي ل اف دو A1، يعني الاكزيست اكس كينتمي ل A2. اشنو عندنا ان A1 اونكلي دون A2. اون A1 اونكلي دون A2. دونك يعني ان اكس حتى هو غادي ينتمي لنا ل A2 مزيان. علاش اكس كينتمي لنا ل A2؟ لان A1 اونكلي دون A2، يعني حتى اكس غينتمي لنا ل A2. وغادي نلقاو ان y حتى هو غادي يساوي لنا اف دو اكس مزيان. سي تري بيان. الوغ هاد الكتابه هادي اش كتعني؟ كتعني انه يوجد واحد الاكس في A1 حيث ان الايماج ديالو كيتسمى y. هذا كيعني ان هاد الكتابه هذه كتابليكي ان y كينتمي لاف دو A2. بسيطه بزاف. علاش؟ لاننا يعني الا كانت الا كانت y كتنتمي نرسموها هنايا. ها هي هذه هي اف A2، هي هاد البارتي كامله. حنا هزينا واحد العنصر y هنا، هو هذا y مزيان كينتمي هنايا. الا كان y كينتمي هنايا اشنو قلنا؟ هذا هو اكزومبل لونسومبل دو اريفي، وهذا هو لونسومبل دو ديبار او. قلنا ان هذه هي ا، وحيت كنحسبوا لها الايماج كتعطينا هذه ياك. الا كان y هنايا دونك راه عنده واحد اكزيست، يعني عنده واحد الاكس كينتمي هنايا، عنده واحد الاكس. الا حسبنا الايماج ديال هذا اف دو اكس يعطينا y. خاصو يكون هنا لان قلنا جميع لي زيكسات اللي كاينين هنايا في هاد البارتي ا فان الايماج ديالهم كاين في هاد اف دو ا، هو اللي كونوا لنا هاد اف دو ا في التعريف ديالنا
صافي. داكشي علاش هذا هو. دونك الا كانت اكس كينتمي ل A1 ل A2 دونك هذه نسميوها A2. الا كانت اكس كينتمي ل A2 ياك، ولقينا ان ايغريك، وعندنا ان ايغريك كتساوي لنا الايماج ديال اف دو اكس، دونك هاد ايغريك هادي راه كتنتمي لهاد اف دو A2 باينه. صافي. دونك داكشي اللي لقينا. دونك حيت ديمونطريناها اش كنقولوا، بما ان بان ايغريك كينتمي لهذا وهذا، دونك صافي، فإن اف دو A1 اونكلي دون اف دو A2. سي تري بيان. بالنسبة لهاد البارتي هادي، الوغ لا بروبريتي باش كتقولنا، كتقولنا ان اف دو A1 اي اونيون A2 فإنها كتساوي لنا اف دو A. دونك تفرقنا شي سامبلومون. سي لا ميم شوز هنايا، فإن إلا كان عندنا الانترسيكسيون ديال A1 و A2 حسبنا له الايماج ديالو، فإنه كيكون اونكلي دون، فإنه كيكون ضمن اف دو A1 intersection f دو A2 سي سولمون اف اي انجكتيف. يعني هاد الغولاسيون دي فوقاش كتكون صحيحه الا كانت عندنا اف اي انجكتيف. الوغ عندنا بي ان، شكون هي بي ان؟ بي ان ما كتبناش. دونك هنايا بي ان و بي 2 فانهم دو بارتي دو اف، يعني انهم كينتميو لاف. هادي راه ما كتبناش هنا، نكتبوها هنايا. عندنا ان بي ان اي بي 2 اونكلي دون اف. سي تري بيان. الوغ شكون هو اف؟ هو لونسومبل دو اريفي، لان غادي نهضروا دابا على لا فونكسيون ريسيبروك. مزيان. الا كانت بي ان اونكلي دون بي 2 هذا كيعني ان الايماج ديال لا فونكسيون ريسيبروك ديال بي ان فإن اونكلي الايماج ديال بي 2 بالنسبه لا فونكسيون ريسيبروك، اكسيتيرا بي بريم سي بريم دي بريم. دونك هادو هما لا بروبريتي اللي كاينين في هاد البارتي هادي. يقدر ان البروف يعطيهمك في ليكزام، يقول لك مونطري لي هاد سي ولا هاد بي بريم اكسيتيرا. حاول انك نتايا الى عندك الوقت انك ديمونطري، دير ديمونستراسيون لهادو كاملين. انا نخليكم في تالي الفيديو نخليكم تصحيح ديال بعض ديال هاد لي بروبريتي. صافي. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع الكور ديال الجبر. دابا راه سالينا هاد البارتي ديال الابليكاسيون، دونك نتلاقاو في شابتر جديده ان شاء الله. نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.